السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل. فيديو جديد على قناة المعلم للصيانة. باش نحكيو على البيسات اليوم. بيسات لومبراياج سونتروا. باش نحكيو على الفلاسك متاع البيس. شنو الرول نتاعها، شنو الدور نتاعها، علاش نلقاو فيها 4 بيسات، علاش نلقاو فيها 4 بيسات هكاهو، وهي فيها بلايص متاع 6 بيسات. هذا الكل باش نفهموه في حلقة اليوم. على هذاك ضريبة اللايك كالعادة قبل كل شيء. اليوم نحبوا نوصلوا 10,000 لايك، وكانك تتفرج فينا وماكش مشترك في قناة المعلم للصيانة ابوني للشين يوتيوب، فعل الناقوز اكل الجرس باش يوصلك اشعار بكل فيديو جديد يهبط. لايك للفيديو وكومنتير كان عندك سؤال والا استفسار. به الساعة قبل كل شيء خنفسر لكم طريقة عمل الفلاسك متاع البيس. به عنا الحلقة هذية، الفلاسك هذية تركب فوق الفلاسك متاع البيسات، ولومبراياج من داخل يبدأ بالشكل هذاي، وبعديك يركب الديسكوم براياج فوق منها كي من هكا، وهذا هو الشكل يعني لومبراياج من الداخل. ديسك هذاي كيف يحل يكبش في الصحفة اللي يدور مع الموتور ويخلي لومبراياج تدور باش الموتور تمشي، معناه العجلة تدور وتمشي الموتور. ولهنا يجي دور الفلاسك متاع البيسات، هي اللي تتحكم في الديسك امبراياج، هي اللي تخليه يحل ويسكر، يعني هي المتحكم في الديسك. كيف تشتغل العملية هذه؟ تشتغل بالطرد المركزي. عندما يدور الامبراياج كيف يدور، البيسات هذوما يتحلوا، يبقى البيسة تبتعد على المحور متاعها بالطريقة هذه، تطلع الفوق بفعل الطرد المركزي. اللي ما يعرفش الطرد المركزي معناها يقرأ عليه. البيسات هذوما يبتعدوا على المحور متاع الامبراياج، يتحلوا يطلعوا الفوق بالشكل هذايا. كي يطلعوا الفوق شنو يصير؟ كي البيسة تطلع الفوق تولي معناها تدز الحلقة هذية، معناها الفلاسك هذية اللي تركب فوق الفلاسك متاع البيسات تدزها القدام. كي تدزها القدام بالشكل هذايا معناها تتحل القدام هكي، تتحل معناها مش برشا، مليمتر 2 مليمتر ماكسيموم، فهمتني؟ كي تتحل هذيك تدز الديسك هذايا اللي يركب فوق منها، تدزه القدام تخليه معناها يكبش في اللومبراياج باش الموتور يدور بكله، فهمت؟ كي تبدأ الموتور ترانتي نشوفوا معناه الموتور يبدأ يدور والعجلة تبدأ حابسة. وقت اللي انت تكسيليري تزداد سرعة دوران المحرك، البيسات هذوكم يتحلوا، يدزوا الديسك امبراياج يخليوه يكبش في الصحفة هذية. كي يكبش لهنا الصحفة هذية تدور مع الموتور، تولي معناه الامبراياج يكبش في الموتور ويدور لنا البلاطو والعجلة، يعني تنتقل الطاقة الدورانية للبلاطو للعجلة عن طريق الكروا وبعد عن طريق السلسلة، وتدور العجلة باش يعني تمشي الموتور تشتغل. يعني نلقاوها اللومبراياج من داخل يركب بالطريقة هذه، ريتو كيفاش يركب. هذا هو الرول متاع الفلاسك متاع البيسات، فهمت؟ باهي تويك خنجاوبوا على السؤال اللي طرحناه في اول الفيديو، علاش معناه نلقاو ديما كي نحلو الامبراياج نلقاو راكبين فيه 4 بيسات هكاهو بالرغم اللي هو فيه بلايص متاع 6 بيسات. باهي كي نحطوا احنا 6 بيسات كي من هكا شنو يصير؟ يولي معناه الديسك يحل اسرع، يعني يولي يحل بسرعة، طريقة سريعة في ساعة يحل، ما الموتور مازالت ما اكتسبتش العزم الكافي، يعني يولي يحل اسرع، يعني قبل وقته كيما نقولوا. تولي حتى معناه تنجم الموتور تبدا ترانتي والعجلة تدور، عبارة مكبشة، فهمت؟ علاش؟ خاطر يولي معناه البيسات هذوما ارزن، تولي في ساعة تحل الموتور. وعندنا قوة الرسول هذايا يعني هناك علاقة طردية ما بين القوة متاع الرسول هذايا، الرسول ب4، وما بين الثقل متاع البيسات. كي يبدا الرسول هذايا قوي برشا، نشوفوا معناه كي ناخذوا رسول جديد معناه الموتور تعيط في الخارجة، تعمل لك التعييطة، فهمتني؟ ومن بعد باش تكبش. علاش؟ لأنه الرسول هذايا يشتغل عكس البيسات. البيسات هذوما يتحلوا يدزوا الديسك القدام باش يكبش،
والروسول ب4 هو اللي معناه يرجع يسكر الديسك وقت اللي انت تنقص في الموتور. باهي كي نركبوا احنا ريت الروسول هذايا هو اللي معناه يرجع الديسك التالي، هو يدز الديسك يرجعه التالي. فهمت كيفاه؟ كي نركبوا 6 بيسات الموتور تولي رزينة في الخرجة، تولي خرجتها ميتة. على هذاك هما ينقصولها كعبتين بيس خليوها ب4، فهمتني؟ وفما اللي يعملها ب3 تولي تعيط، اما تولي فيها خرجة قوية. ريت تعمل تعيط من الاول تعيط ومن بعديك تخرج معناها خرجة قوية، فيركبوها ب3 بالشكل هذايا ولا بالشكل هذايا كيف. المهم يبداو 3 مقابلين بعضهم كيما هكايا غالطة، ما نركبوهاش معناها بالشكل هكا ولا هكايا، لا لازم يبداو معناها موسطين في وسط كيما هكا بالضبط، يبداو موسطين في وسط الفلاسك. خليش خاطر كي تركبهم معناها بطريقة غالطة تولي تحل بالمعوج، تولي لومبراياج معناها يتفرك الداخل وياكل بعضه. كي باش نركبوا 4 بيسات كيف نركبوهم بالطريقة هذه، نركبوهم مستويين مقابلين بعضهم، ما نركبوهمش معناها كيما نقولوا 3 في شيرة كيما هكايا وكعبة في شيرة، لا هكايا غلط. ولا نركبوا معناها 4 في شيرة واحدة كيف غلط، نركبوهم ديما مقابلين بعضهم في الوسط. هذه طريقة التركيب، كل ما ننقص بيسة كل معناها من نخفف معناها نزيد نقوي في الخرجة متاع الموتور. كل واحد وش يحب، فما اللي يحب معناها الموتور فيها خرجة قوية اما تولي تعيط، فما اللي يحبها معناها اللي يحب معناها الموتور تبدا خرجتها مليانة ورزينة معناها يركب 6 بيسات، يركبهم ال6 انتي والذوق متاعك هذيك. فما اللي يركبوا 3 يعني انتي حرة كيك تركب 3 4 6 يعني 5 لا 5 هكايا ما يركبوش، يركبوا 6 يا 3 يا 4. فهمتني؟ هذوما هما الطرق الوحيدة باش تركب بيهم البيسات. وفيديونا اليوم سيئين، نتقابلوا في فيديو جديد، الى اللقاء.